Jamais ننجح لك الخبز تاع البرجر. تبعي معايا هاد la recette، راح يخرج لك le meilleur burger ب le meilleur خبز. جيبوا كاسرونه، حطوا فيها زوج مغارف فرينه، كاس الا ربع تاع الحليب، mélangez le tout وحطوه فوق الفرن حتى تولي لكم une pâte كيما هادي. خلوها de côté تبرد، وجيبوا كاس ديروا له مغرفه تاع la levure مع كاس تاع حليب دافي، خلطوا كلش، حطوه de côté يبرد. شوفوا، الا عندكم Moulinex جيبوه، ولا عندكم pétrin جيبوه، ولا عندكمش pétrin Moulinex جيبوا récipient وتخدموا بيدكم normal. زيت هذا Moulinex جا كيما Thermomix، وكانوا d'autres trucs عندي كنت نطيبهم de côté. حطوا فيه 600 غرام تاع la farine، زوج مغارف سكر، جوج حبات بيض، الملح، هذيك la pâte اللي خدمناها مقبيله خليناها تبرد، والكاس تاع la levure مع الحليب. حطوا كلش، كي تبدا تطم لكم العجينة زيدوا لها زوج مغارف تاع زبدة. انا هنا كنكمل عجن لي تعجنت بيدي حاجة خفيفة برك، حطيته في récipient وغطيته bien بال papier cellophane باش ما يديرليش la croûte هذيك من الفوق. De côté حكمت viande hachée، درت له مغرفه تاع la moutarde، فلفل الكحل والملح، درت لهم مغرفه تاع الماء، درتهم des boulettes، حطيتهم في طبسي، خليتهم يريحوا ودرتهم في frigidaire. Après حكمت انا باش يجوني كاع على حبه، نحكم هاد le moule، درتهم كاع يتيك des boulettes، خليتهم يخمروا bien، دخلتهم في الكوشة يطيبوا، وقليت هذاك ال viande hachée. زيد عاود جبتهم، فارسونيتهم، درت لهم les sauces، طوماطيش، viande hachée، fromage ولا salade، كيما تحبوا نتوما. واش عندكم، واش تحبوا ديروا فيهم ديروا، et bon appétit.